الآخرون وارث يا بديع أنت الباقي لك أرادي سبحك الجبال سلم تسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه وجعل حروف سلمت للخيرات من خير الشروف وجعل به سلمت كالخيرات جميعه يا مقي الميرات بسورة النصر وتبتها أفئدة الوسائل وأكفاء إلى سوى نغني وبالإخلاص جدري إلى الجنات بالإخلاص رسيل يا زبور صل بسلام على الذي فاض بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في العال والمعال وتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس عزايا من خلق واكتب له صلاة عليه السلام في أهله وسهله باقي سلام لكل عرف مثل غرافي بسالة ينوى بها مغرافي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين برحمتك في عبادك الصالحين رمنا سكور الذي بالكاف والطول ماذا يفعل من بعد ومكنون رمنا سكور الذي بالكاف والطول ماذا يفعل من بعد ومكنون بالله جل وعلا رحمن مقتدرا وهو رحيم بذا ميوه ويغنينا بغميد عن الأرباب في أبد وأعطيه من أجرا غير ممنون إليه قد تصاب بيع وزغزاني عن المنابي وعن أفعال مجنون وجهت وجهي له بذكر زاهد من لمن أتانا بمفرود ومسنون في القصائد وغالي أذكره بأهل سحما قد فاق مسنوني عن نافع قادر بريرتي هنا وجادني بعزيز منه مدنون نجيته مستقيم سرا وسكر منه وقبل أن قدر وادي وسنون يا الله يا حي يا قيوم خذ بيدي
جنابي بذكر منك مكنون أنت العزيز الذي أبقي بقايته فلتكفني كل مخلوق يغازيني ناجيتك اليوم من كنت لي كرما يا مغنيا